الله ولا حول ولا قوه الا بالله. الحمد لله ما شاء الله، ربنا يحفظ لك المزرعه الجميله اللي احنا فيها دي. على فكره انا اي حد عايز استشاره في اي وقت في اي حاجه يتفضل، ويجي اي حد عايز يزور زياره هنا. انا عمري ما ببخل بمعلومه عن اي حد، لان انا جزء من كل في البلد دي، فلازم ان احنا نخلي بلدنا دي اغنى بلد في العالم، وفعلا اغنى بلد في العالم، بس احنا مش عارفين قدر بلدنا.